والسلام عليكم. وعليكم السلام. ايوا راه حنا جينا ندويو في بنتكم. ندويو فيها هي ميكرو. وتيش تجلسي؟ بغيتيني نبقى واقفة؟ خليني با نجلس نتفرج. شو دابا؟ نوضي تقعدي لبيتك، دخلي قالك تفرجي ناقلين الرياض مدريد، نوضي تدخلي للغرفة ديال الفار. ويني كوفرة دي تجري. لا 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 لا. ها هي غاده. وشوف ابا، انا وياه غداويين في كلشي، انا قابله به. دابا راكي قابله به، عاد تزوجيه وتولي قالبه عليه. ايوا سيدي راه قصدناكم وقصدنا الدار الكبيرة. وحتى حنا سيدي راه كنقصدو. اييه حتى جوج بيوت والصالون تسمى دار كبيرة. اش قلتي؟ عادي تتاش عندها ما تقول. كيف كيقول لك اللي غلب يرعف. وكيف كيقول المثال اليوم الدنيا وغدا الجمعة ان شاء الله خاصنا نصاوبوا الكسكس. اييه منين نتوما في الخوت؟ حنا من ولاد الحرام اللي جينا عندكم. نعم. ايوا كيف كتعرف حنا راه جينا طامعين، جينا راغبين، جينا طامعين راغبين حاضرين، جينا سميتها قصدي جينا طالبين راغبين في يد بنتكم ان شاء الله لهذا الوليد هذا. خليوني نفكر. كلشي باغي اتاي. انت اللي باغي الدريه؟ الا بغيتي عمي. فاش خدام؟ في الخدمة. اذا كتهرب من الجواب، ما باغيش تجاوب. عرفت شنو سرك انت؟ زيد. عمي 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 شنو؟ الخاوي ما فيش الماء. هي راني عارف سط الخاوي، راه عندنا مشكل ديال جفاف، ولا انت ما فراسكش، ولا انت انسان مستهتر. لا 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 صراحة خدام، مرة كنتحرك مع الوالد. كذوب. عدو الصح. قيدي عندك تما ما خدامش؟ الشاف ما خدامش عندي هنا حرف الميم. صافي قيدي خدام. OK. بنتنا فين تسكنها؟ في ال quatrième. اذا ما عندكش الباك. قيدي. بنتكم اسيدي غتسكن في الدار. شنو زعما غتسكنها مع امك؟ ما جبديش لي امي. اشنو؟ واش عايروني؟ امي ما عايرتش امك. دابا عايرتوني. لا لا حنا ما عايرنا حد. اهضر معايا الشريف انا. وقول لي يا سي محمد شحال كتخلص ولدك في الشهر؟ انا كنخلصو الكنزه. قول لي يا ولد الكنزه.